السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناتي عالمك الذهبي. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا ربي امين. اليوم ان شاء الله جيت نتقاسم معكم ولا نوريكم هذا المحل هذا اللي كيبيع الاثاث من النوع التركي 100% باثمنه مناسبه بالمقارنه مع الاثمنه اللي كاينه في السوق ولا اللي كاينه في المحلات الاخرين اللي كيبيعوا الاثاث تركيا وبجوده عاليه. انا كنأكد لكم. وهذا المحل هو كيليم موبيليا. ها هو راه كيتواجد حدا في قريب ل 2 مارس في الزنقه اون باراليل مع 2 مارس في الدار البيضاء. كيليم موبيليا ها هي. هذا هو المحل اللي جيت نوريكم اليوم ان شاء الله الاثاث ديالو. صباح الخير. صافا لاباس؟ كلشي لاباس؟ الحمد لله. مرحبا. الله يبارك فيك. بارك الله فيك. اذا بغيت نشوف هاد لي زارتيكل اللي عندكم. هذا برودوي ترك ياك ديال تركيا؟ اييه. دونك يمكن لك تقدمي لي. ربي يخليك. ترك عندك 100% ترك. برودوي كيليم هذا فرانشيز ديالهم هنا في المغرب. عندك لي بالنسبه لي تابل شوفي ولي كوموند. هذا بالنسبه لو بوا سي دو بوا سي دو ام دي اف. لا تيت دو لي كابيتوني يعني اونتي تاس تشوشي ديما تنخدموا بلي تيسو اللي هما اونتي تاش. وميم هاد لي كوسان هادو راه ديالنا حتى هما ميديكال. هاد لي كوسان انا راه فايته مجربه هاد لي كوسان هادو وحدين اخرين ثاني مربعين شكل اخر دوك اللي كيكونوا بومبي حتى هما. لا بلوبار حنا السلعه تقريبا كامله ديال كيليم يعني ما تنجيبوش شي سلعه اخرى غير البرودوي ديالنا هو اللي تيكون عندنا في لو شوغو. يعني ان غارونتي اللي عندك اللي نعطيوها لك افي با دو بروبليم يعني البرودوي اللي هو مزيان. اييه. دونك هذا هذه لا كومود هادو لي شوفي وعندك هذا ولو سوميي ديالو. دونك لو سوميي كلشي هادشي شحال كيدير الثمن ديالو؟ هذا بروموسيون دابا 6000 درهم. 6000 درهم كل هاد لي زارتيكل كاملين غير لي سوميي. لي دو تابل شوفي لا كومود ميغوار يعني و تيت دو لي. اييه. هذا كان مبل تيلي اللي حداه تما. هذا ان مبل تيلي. واحد لاكام اللي هي قريبه له في لا كولور. هذا لا بلوبار ديال لي كليون تيقول لك بغيت ان مبل تيلي في لا شومبر ديالي. سي دو ام دي اف افيك ان بري اللي هو ريزونابل ديال 750 درهم. 750 سوبر والله الا ثمن زوين. توريه الناس مازال. هذا حتى هويا الدولي ديالو كابيتوني. عندك تيسو ديما اونتي تاش. تنهضروا في تيسو اونتي تاش واخا تيكون توبلي ومفتوح ولكن راه اونتي تاش. اي برودوي لي تيتمسح افيك لي دو طاب شوفي. ديما تنهضروا على لو سومي ديالو يعني لا بلوبار ديال تيكون بزاف لي كليون دابا ولاو تيبغيو لي كولور اللي هما مفتوحين. كاين اللي تيبغي لو بلون يعني اللي هو طوندونس دابا مع دوك لي بواني في الدوري وهذا تيجي زوين في لا شومبر تيفتح. سورتو اللي ما عندوش ليكليراج في البيت ما تيكونش عنده الشرجم كبير ولا هذا تيحاول انه ياخذ اللي هو مفتوح. كيعطي بلوس ديسباس فوالا كتبان لا شومبر بحال كبيره واخا لا شومبر كتكون صغيره. هادو ما فيهش لا كومود ديالو غير ما بقاتش دابا مي تيمشي افيك كومود و سون كومود. عنده اون كومود حتى هي اللي كبيره اون كومود ماشي اون كوافوز كبيره حتى هي. بالنسبه لهذا لو باك هذا راه غير 4500 درهم. لي سومي دو طاب شوفي يعني دي بري هما ريزونابل بارابور لو مارشي. سا نا ريان افوار هو ان بون كاليتي. ميرسي والله الا ثمن زوين. عندكم دي بروموسيون؟ واش دايرين دي بروموسيون؟ تقريبا عندنا بروموسيون يعني تنديروا ان بري اللي هو رابور كاليتي بري. اذا هاد لو لي هذا يمكن لك بالنسبه لهاد لو لي هذا افيك رونجمون يعني كاينه لا رونجمون كتنقولوا لي صندوق بالتركيه زعما الصندوق اللي كاين لداخل. عندك اسباس تما تدير المانط وكاينه هاد ليسباس اللي قدامي نقدروا نديروا فيه الحويجات. هنايا تقدري توريهم للناس. هذيك لا بارتي تكون في المانط وهنا تستفيد دوك لي فيتمون اللي شويه رقاق. وعندك بليتو ما تنديروش كلشي كابيتون يعني تنديروا غير تيت دو لي بوحدها لي كابيتوني حتى هي توسي. ديما تنهضروا على التوب اللي هو اونتي تاش تيت دو لي. انا غنشوف تيت دو لي على ما تهبطي لي هذه الله يعطيك الصحه. الوغ ها هي لا تيت دو لي غزاله. هاد لا كولور ديما تنهضروا على انه اونتي تاش يعني ما تخافش من التوب انه مفتوح ولا هذا يعني ان برودوي اللي هو اي برودوي اللي كاين تتمسحوا به ماشي ولا بدا يكون عندك شي برودوي سبيسيال واخا يكون بالستيلو. عندك هذا الموديل عندك لي طابل دو شوفي ديالو هما لي طابل دو شوفي ها هما. عندنا لي دو بليزيور موديل. لو كاتالوج. عندنا لا كومود ديالو. ها لا كومود
هذه لا كومود نورمالمون الميغوار تتعلق بوحده مع واحد الحبل هذا نوريه لك لا بغيتي نوريك هذاك الموديل اللي داكوغ بالميغوار. المهم الميغوار بالمرايه ديالو شحال ديالو عندك 8750 فيها لو لي دو تابل شوفي افيك لارونجمون اللي كاين لتحت بلا كومود بالميغوار. لو باك الا ديما تنحيدو غير الماتلا اللي محيد. ميم حتى لي ماتلا راه تنبيعوهم يعني كاينين لي ماتلا هما بروموسيون زوينه. لا شامبر هذه ديما هذه غير ما فيهاش لارونجمون يعني نورمال بحال الاولين افيك دي بي اللي هي عاليه شويه من الارض. اللي عاليه من الارض هي ديما لو بوا ديالها سي دو ام دي اف سي دو بوا بريسي تا هو برودوي تورك كيلين تيسو اونتي تاش. عندك هذيك لا تيت دو لي سي دو ليد هذاك ليد اللي كاين هذوك لي بارتي اللي كاينين في لي دو كوتي تما في لا تيت دو لي. اييه هذاك اللي في لا تيت دو لي تما تيبان لك هذا في لا تيت دو لي. اييه هذا هذاك تتشعل لا كتشعل كتعطي اييه تعطي حتى المنظر زوين. تعطي المنظر افيك لي طابل دو شوفي عندك دو تيغوار في لي طابل دو شوفي ماشي ان سول تيغوار. عندك لا كومود ديالها هي هذه لا كومود هي هذه لا كومود ديالها. هذاك الميغوار راه كاين واحد ليسباس تما اون بتيت اسباس رونجمون بحال البيبليوتيك الكبيره تما في المرايه ها هو راه كيبان المرايه اللي شفنا ملاصقه في لا كومود فيها هاد لو رونجمون هذا تديري فيها كنحتاجو دابا الرونجمون دابا تما ديك رونجمون كان بلاصه ما تكون ايطاجير اللي هي ما فيهاش غير هكا خاويه ما فيهاش لابورت ديالها دايرين بورت بالميغوار ديالي تقادي وتحل الميغوار ديالك صافي ولاصقه كتجي لاصقه معاهم كتسد هنايا مع لا كومود صافي. لا كومود فيها شحال كيدير هذا البروموسيون داير 7700 لو باك ديما تنهضروا على لو لي سوميي دو طاب شوفي لا كومود سون ماتلا. داكوغ هذا الموديل هذا حتى هو لا كولور ديالو فيه شويه د الغوز ومع البيج يعني تدير ديما غزاله هاد لا كولور اللي هي ترابيه يعني تعطيك تعطيك واحد الراحه يعني في لا شامبر ديالك. يعني ديما نحاولوا نديروا في لا شامبر ما ناخذوش الالوان اللي هما اللي مجهدين بزاف ناخذوا دي كولور اللي مفتوحين هكا. هذا عنده حتى هو لو لي سومي دو طابل شوفي لا كومود. هادو بالنسبه لشتي لي بيي ديالو راهو عاليين يعني كاين لي كليون اللي تيبغيو اللي محطوطين في الارض يعني شويه عالي يعني كل واحد شنو كاين. بالنسبه لهاد لي بيي هادو طوندونس يلاه دابا كوليكسيون جديده دايرينهم حتى في لي صالون يعني كاينين في لي وفي لي صالون. يعني الا بغيتي تاخذ اون غام كامله عندنا مثلا فيها لو لي فيها لا كومود فيها لا سالا مونجي البوفي يعني كاين باك باش تمشي ديما في ميم بوا. اييه الا بغيتي تمشي في ميم بوا افيك دي بيل يعني تكون عندك في الدار كامله ميم بوا يعني تتمشي في هذيك لاكام يعني كاينين تتوجد لك هاد لي موديل هادو كاملين. عندك هاد الموديل هذا يمكن لك مثلا في لي ديالنا لا بليبار ديالهم ممكن تاخدي لو لي سومي دو طاب شوفي على حسب ليسباس ديالك على حسب لو بوزوان ليسباس افيك كومود ولا سون كومود اللي بغيتي. يعني افيك كومود راه الان بري اللي هو ريزونابل يعني لو لي دو طاب شوفي يعني احتمال نوصلوهم بروموسيون حتى 4500 4700 وي افيك كومود يعني 7000 درهم 7200 يعني لو باك اللي هو جي ام دي اف وبرودوي تورك 100% تورك يعني كاين مرا معروفه يعني معروفه في المارشي ومعروفه يعني فيه عندها لي فرانشيز في العالم كامل افيك ميغوار. وهذيك لا كومود لا شتي لا كومود لا قدرتي توري للناس لا كومود باش يشوفوا لي بوان ديالهم ديال لي بي تري جولي. عندها 1 2 3 4 ديال لي تيغوار ودايرين هذاك الغوز هذا سيو غوز ماشي باج يعني ديك الفوقاني غوز. هاد لا كولور راه يمكن ما واضحاش بزاف ولكن غزاله فريمون باش دير ان غابيل هكا مع هذاك البيج وحتى لي بواني تيبانو مرخمين فيهم هذاك الرخام تما. اييه شحال كيدير الثمن ديال هذا لو باك كله داير 7000 درهم 7000 درهم و 100 كومون هذا 4700 4700 مزيان تقريبا هذا هو اللي بري داكور. بالنسبه لهاد لا شومبر بالنسبه لهاد لا شومبر هادي اللون ديالها اللي هو فونسي يعني لا تيت دو لي سي غري سوري يعني اللي ما بانش هذا راه سي دو غري سوري والتوب ديالو اونتي تاش حتى هو المبرا حتى هو اونتي تاش. عندك لي تيغوار تيكونوا في ديما تيكون ان رابيل ديال لا تيت دو لي ديما تيكونوا لا تيت دو لي يعني كاين لا بلوبار ديال لي زابارتمون ستار دابا عندهم لي زارموار انكاستري يعني تيبغيو هاد لا كولور هادي بزاف وحتى لو بري ديالها راه بري ريزونابل وديما تنهضروا على لو بوا سي دو ام دي اف سي دو بوا بريسي يعني تورك 100% تورك. وعندك لا كومود ديالو يعني بالنسبه للميغوار يعني تبغي تخليها هكا لاصقه لا بغيت تبدلها فيما بغيتي ديبلاسيها ولا تعلقها في الحيط يعني على حسب تحيديها كاع. بالنسبه لي تيغوار لا بغيت تشوفهم نحلوا لي وي عندهم هذه كبيره بزاف عريضه. عندك هذا بحال
الفوقانيه بحال الفوقانيه. بحال هكاك وعاد كاينه هذه ديال لا كيما قلت تيلي. لك انا، يعني ديما تمشيو عندك اون كام تتمشي بها كامله. الا بغيتي الدار كامله تكون بميم بوا ميم ديزاين، وهذا تاخذو تتكون فيه الموبل تيلي، تيكون فيه لو بوفي، تيكون فيه لا كوم لا سالا مونجي، تيكون حتى لو صالون، يعني حتى لو صالون حتى لو صالون. وهاد لي زارموار تيكونوا فيهم حتى لي زارموار. غير دابا بوغ لانستون ما بقاوش لي زارموار، غنجيبوهم ان شاء الله. بالنسبه لهاد لا كام ديال هاد الموبل تيلي، هاد الموبل تيلي شحال؟ الموبل تيلي راه كاينه لا سالا مونجي ديالو، غنوريوها ان شاء الله مع البوفي ديالها. هاد الموبل تيلي لو بري ديالو تقريبا 1800 درهم. وعندك لا شومبر كامله افيك كومود 6000 درهم. 6000 درهم دو تابل شوفي لا كومود اي لا كومود سوبر. وإلا ما خديناش لا كومود حيت كاين اللي ما عندوش ليسباس عندك 4500. يعني حنا عندنا لي بري يعني ديما على حسب لي بيريود تنديروا لي بروموسيون، تنديروا يعني دابا كاين لي دابا بروموسيون كاين ناقصين منهم. يعني بعض المرات تنديروا في لا سيمين شاك فوندردي سامدي الويكاند تيكون عندنا ان بري سبيسيال. يعني لي بري ديما والحمد لله تيجي عندنا حتى لي كليون يعني تنتفاهموا معاهم. لا تبارك الله. انا المعامله ديالك عجباتني بزاف. كما شفتي راه خدينا من عندك تمام. مرحبا بكم ان شاء الله. داكشي علاش قلت نجي نصور عندك، لان واحد المعامله ما عمر تقريبا زعما ما شفتهاش. وكنصحكم تجيو تشوفوا هاد لي برودوي ديال كيليم. هاد لي فوتوي حتى هما راه زوينين غزالين، واحد لا كولور فيهم زوينه هيا. وهاد لا صالا مونجي حتى هي غزاله في لا كولور كريم. عندنا هادو اون سيميلي كوير فوالا بيضين. راه 6 ديال الكراسه والطبله غزاله، راه في الدخله فنه حتى هي كتكبر وكتصغر. ورجليها ديال العود ديال الخشب كما كتشوفوا. المهم غزاله هاد لاطابل. هاد لاطابل حتى هي عجباتني، بغيت نصورها لكم. هذه حتى هي الزياده راه حتى هي كتزاد وما كتبانش الزياده اللي فيها هاد لا كولور ديال لي شيز غري في الغري، ورجلين في المارون في العود في اللون العود. وحتى هي اون طابل غزاله زوينه، بغيت نصورها لكم. وراه دائما شوفوا لي زوط كولور وكلشي هاد لي برودوي اللي عندهم، لا في لي طابل، لا في لي شامبر كوشي، لا في لي صالون. شوفوهم في لاباج فيسبوك ديالهم، راه فيهم بلوس دو ديتاي بلوس دو كولور. وحتى ملي تجيو عند السيده هنا راه كتعطيكم، راه عندهم قالت كاينه لا ديسپونيبيليتي. دونك الله يكمل بالخير ومرحبا بكم في كيليم فوالا. يلا مرحبا ربي يخليك. انا بغيت نوريكم مازال هاد لا صالا مونجي حتى هي عجباتني. راه تقريبا بحال الاخرين، غير كاين هاد الكراسه فيها لي كولور فونسي، والرجلين ديال الخشب بحال لا طابل. وحتى هي كتكبر، حتى هي فيها ليكستونسيون. راه غزاله هاد لا طابل حتى هي فيها هاد لي كولور اللي تيبغي لي كولور، اللي كيبغي لي كولور كلير كاين البرودوي ديالو، اللي كيبغي لي كولور فونسي كذلك. الوغ كاينه معاها حتى هذا ديال لا تيلي موبل تيلي. ها هي راه فيها لا كولور ديال الكراسه. لا الناس غيشوفوا حتى واحد لا شومبر كنا دوزناها راه هي هذيك لا شومبر اللي شفنا قبيله. راه ما كاينش اتساع مزيان باش نوريكم. ان شاء الله لاباج ديالنا فيسبوك غيشوف كاع لي موديل بالديتاي ديالهم، البيبي ديالها لا شومبر حتى هي تري جولي. هذيك لا غام ديال داك لو برودوي اللي شفنا قبيله في لا شومبر كوشي. اذا ها هو هادشي. المهم تتشوفوا راه غيعجبكم. انا تعجبني عاد صورته، دونك تتشوفوه ان شاء الله. وي بالنسبه لهاد البوفي هي اللي شفنا في لا شومبر اللي دوينا عليها لو غري اللي عندها تيت دو لي غري اللي عاد شفنا دابا. لا غام كيما قلت لك ها لو بوفي ديالها. لو بوفي ديالها بالميغوار، عندها 4 البيبان كاين تما لي زيتاجير، يعني حتى هو سي جي ام دي اف. بالنسبه للموديل دايرينو بالديروم، يعني تيدار في ان كوار في شي صالون، حيت المرايه تتحيد. الا بغيتي تركبها بالمرايه تقدر المرايه ديرها في ان صالون مثلا سيجور، والبوفي تتخليه بوحدو، يقدر يجي حتى من تحت التلفازه. يعني الموديل مدخلينه في البلدي وفي الرومي.
وحتى لاسباس هنايا راه بالنسبه كبير زعما للسيرفيس كيهز داكشي السرابط للضيفان، يعني كاين بزاف داكشي اللي غتحتاجي في الصالون تحطيه ديريه يكون فيه قريب ليك، يكون قريب يكون ليك. قريب مثلا كوان كافي، لكن لا بلوبار دابا اللي ولاو تيديروا كوان كافي حدا لو صالون، ديري تما كلشي لداخل ديالك ما يبانش. كاين حتى هاد لو موبل ا شوسور، كاينين دي موبل ا شوسور، ولكن هذا راه كيبقى في ديك لا كاتيجوري اللي ورينا قبيله، ديك في لا ميم كولور و دي ميم ديزاين، باش كنبقى يبقاو في ديك لا غام. انا غادي نديرو لكم مع لا شامبر كوشي ومع لا طابل ومع لا طابل تيلي. راه عندهم بزاف ديال لي زارتيكل، غير دوزو شوفوا هادشي اللي عندهم، سي تري جولي. بالنسبه لهاد لا صاله مونجي، هي راه بحال تقريبا هاد لا صال الاخرى اللي شفنا لا صاله مونجي، غير هنايا الاختلاف في الرجلين ديال الكراسه كيبانوا ليا اون ميتال، وعاد لا طابل واكستنسيبل حتى هي دايرين تتبان من الرخامه من الوسط، نوريها لهم. عندك هاد الرخامه من تمايا، هاد الرخامه نقدر تحليها طلعيهم لي هكا يطلعوا بجوجهم. وي تنجيبو هكا باش نوريو الناس حتى هما كيفاش يدير الرجل هذا. هادي الا بغينا مثلا نكبروا لا طابل، وإلا بغينا الا كان عندنا داكشي غير قليل اللي حاطين ولا حنا وني با نومبرو، كنديروا داك كنجمعوا لا طابل بلا ما كنزيدوا وهاد الرخامه راه فيها النوار بحال الغابيل ديال الكراسه ديال ديما تيكون غابيل ديال الكراسه د الرجلين وهذا، وعندنا تشوف حتى هو واخا اون بيج مي اونتي تاش المقبره حتى هو راه هذا ديال الكراسه، واخا يتكتب فيه واخا يتلمع باي حاجه راه تيتمسح، راه ساهل بان برودوي عادي بحال ما يخافوش من الماكله الا طاحت مع الدراري ولا غير هو تيتمسح بحال ما فيه حتى حاجه. ندير لاسبيراتور كان شي طاش تمسحها سور بلاص غير باللانجيت ولا بان برودوي عادي اللي كامل تتايغيهم راه تيرجع شوف كيما تشوفوا هكا تيبقى عندك، ما تيتسمحاش الثوب، ما توقع له حتى حاجه، الخياطه تتبقى هي بالنسبه ليكستونسيون ديال لا طابل ما تتخسرش. وقت ما بغيتي تحليها وتسدى، حيت لا بلوبار الناس تيقول لك نقدر مع نحليها مسده نتخسر، مي لا تيبقى هكا كيما ما عندناش مشكل، ما تخافش من وعاد باش راه كنظن كاينه حتى لا غارونتي. كاينه لا غارونتي من الحمد لله حنا راه سي دو ام دي سي دو ام دي هذا الخشب ديالو سي دو ام دي. اذا بالنسبه لهاد لا صاله مونجي عندك الطبله بسيشيز، شوف لي بيي ديالها، عندها البوفي ديالها، عندك لي تيسو ديال راه باردون لي بيي ديالها راه في لا كولور ديال لا طابل، حيت ما بانوش مزيان هنا، دونك راه في لا كولور ديال لا طابل راه زوين. هذا اون كولور كريم سي صح، كريم وي كريم اللي هي دابا حتى هي طوندونس دابا. ولي شيز حتى هما هادو هما لي شيز اللي دابا دارجين على الموضه. وتيسو حتى هو اونتي تاش، تيسو تيبان لكم اون سيميليكور مي ماشي اون سيميليكور، سي جو فودا واللي هو اونتي تاش. وبالنسبه لا طابل راه اكستنسيف يعني تتزاد، لا بغيت تزيدها تيكون زياده ديما في لا كولور ديال لي بي ديال لا طابل. لا طابل دابا حنا درنا ليكستونسيون ديالها، ها هي كنكبروها على حسب بحال فوالا على حسب لي زاسيت اللي غتكون حاطه. وعندك هذاك ليكستونسيون زياده اللي تتكون الغابيل ديال لي بي ديال لا طابل، هي ديال فوالا ليكستونسيون بحال لي بي ديال لا طابل فوالا. وتيكون حتى البوفي ديالها راه حتى هو غادي معاها. كاين اللي كيبغي البوفي ها هو اللي هو دابا دايرين له هذاك لي بي اللي عاليين تيجي بحال جونط كونسول باش يجي في ان كولوار ولا هذا. عنده لي دو ميغوار وعنده 4 البيبان حتى هو، يعني تيجيو تقدر ما تحطوش مع لا صاله مونجي. كاين دي كليون اللي تاخذ البوفي بوحدو ولا طابل بوحدها، علاش بوحدهم على حسب لي سباس اللي عند الكليون. شحال كيدير هاد لو باك؟ هاد لو باك هذا بروموسيون حتى هو هاد الشهر هذا هو لا طابل 6 شيز لو بوفي لو دو ميغوار دايرين 13000 درهم. 13000 درهم لو باك كله. واللي بغا غير لا طابل ولا شيز ممكن تكون هذيك لا طابل مع الكراسه. نتوما عارفين الكراسه غير بغيت تاخذ الكراسه بوحدهم راه دايرين واحد 1000 درهم حتى 950، مي دابا لو بري ديالها 8500 درهم. لا طابل بيان سوبر. غير بروموسيون في هذا الشهر هذا ان شاء الله باذن الله. المهم بالنسبه لي بري علاش نحاولوا يعني لي بري تقدر يجيو يشوفوا بري بروموسيون، يقدر ما تكونش لا بروموسيون. علاش ديما لي كليون يسولوا امتى غتكون عندي لا بروموسيون؟ يعني تنعطيهم واحد الفكره ملي تيجيو عندي غيكون تنسيليكسيوني واحد الباك مثلا سالا مونجي بوفي شامبر صالون
كل سيمين فوالا شنو كاين. هاد الباك اش عندي هاد لا سيمين، الباك ان شاء الله السيمانه الجايه، باش كل واحد ياخذ داكشي اللي بغا مرتاح وبان بري اللي هو غيزونابل. دي زارتيكل زوينين، غير جيو شوفوهم، وحتى لي بري راه ابوردابل بالمقارنه مع لي برودوي تورك اللي كاينين، لان مهم كان معروفين لي تورك بلا كاليتي ديال لي ماتيير ديالهم ولي برودوي ديالهم. المهم انا من الناس اللي مجرباهم بزاف، وداكشي علاش انايا بغيت نتقاسم معكم هاد المحل اللي كناخذ منه مره ملي كنحتاج شي حاجه، وحتى الاسره ديالي والعائله ديالي كياخذوا من عندهم، وواحد الاستقبال وواحد ربي يخليك ربي يخليك. وسورتو قالت لي ندير للمتتبعين ديال عالم موكيد الذهبي، ندير لهم واحد لو طاريف اكسيبسيونيل. الله يكمل رجاها. لا مارك كيما قلت لكم كيليم، هذه ها هي، راه هاد لا مارك راه سيرتيفيي، ها نتوما انا كنأكد لكم، ها هو. اذا راه الجوده ديالو عاليه.